السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لو قلت لك النهاردة هنتكلم عن هتلر، أول صورة هتيجي في دماغك هتلر أبو شنب، الديكتاتور، أسوأ إنسان ظهر على الأرض. لكن ليه هتلر بس اللي دايما يصفون الناس على إنه الديكتاتور الوحيد على مستوى العالم برغم وجود مجرمين كتير؟ هنتكلم النهاردة عن هتلر، وهنعرف ليه كان بيكره اليهود. أهلا بيكم. اتولد هتلر في 20 إبريل 1889 في النمسا. اتولد في أسرة فقيرة مكونة من أب وأم وخمس إخوات. اتوفى 4 إخوات منهم، واتبقى هتلر وأخته بولا. والده إلويس كان بيشتغل موظف في الجمارك، وكان كل حلمه إنه يخلي ابنه هتلر يشتغل معاه في الجمارك. لكن ده ما كانش من أحلام هتلر، لأنه كان بيحلم يكون رسام. أما والدته كلارا كانت سيدة فلاحة بسيطة، وكان هتلر بيحبها قوي. هتلر لما كبر عمل كتاب سماه كفاح، كشف فيه أسرار من حياته الشخصية، وقال إنه عاش طفولة صعبة جدا، لدرجة إن أبوه كان بيجلده هو وأخته وأمه، وقال إنه كان بيتعمد يسقط نفسه عشان ما يشتغلش مع والده في الجمارك. ولما وصل سنه 13 سنة اتوفى والده، ولما تم 18 سنة سافر إلى فيينا يقدم في جامعة الفنون، لكنه اترفض عشان سجله التربوي والتعليم الضعيف، وعشان يعرف يعيش اشتغل رسام في فيينا. وفي 1914 استدعاه الجيش النمساوي، وهو ما كانش حابب ينضم للجيش النمساوي، وبسبب جسمه الضعيف اترفض. وبعدها قرر الانتقال إلى ميونخ في ألمانيا. في نفس الوقت اندلعت الحرب العالمية الأولى في يوليو 1914، وكان حابب يخدم جيش بلده ألمانيا، وبالفعل اتطوع وقتها للخدمة في الجيش الألماني، وبعدها انضم لكتيبة المشاة الاحتياطي ال16 البافاري. هتلر كان جندي مجتهد، لذلك تم ترقيته لرتبة عريف، ثم أخذ وسام الصليب الحديدي من الدرجة الثانية ووسام الصليب الحديدي من الدرجة الأولى. وبعد الحرب العالمية الأولى أصيب بالعمى المؤقت، وده بسبب غاز الخردل السام اللي استخدموه أثناء الحرب. وبعد ما اتعالج خرج من المستشفى، لقى بلده ألمانيا بتعاني من فوضى كبيرة جدا بسبب الهزيمة في الحرب. ففكر إنه إزاي يوصل لحكم ألمانيا ويبني الجيش ويرجع ألمانيا لقوتها. وفي يوليو 1919 تم تعيينه في قسم الاستخبارات والدعاية في الجيش الألماني، وكان مكلف إنه يراقب حزب اسمه حزب العمال الألماني. الحزب ده كانت أفكاره ضد اليهود والشيوعية. أفكار الحزب عجبت هتلر، ومع الوقت انضم للحزب في سبتمبر 1919. بعدها اندلعت الحرب بين ألمانيا وروسيا واليابان، وخسرت ألمانيا الحرب بعد ما استسلمت في معركة ستالينجراد. بعد الحرب انهار الاقتصاد الألماني، وفي نفس الوقت كان أغلب التجار في ألمانيا كانوا من اليهود اللي استغلوا الظروف والأزمات الاقتصادية الألمانية. شاف هتلر إن التجار اليهود بيستغلوا الوضع الاقتصادي المنهار عشان يزودوا تجارتهم ويزيدوا غنى، والفقر يزيد في الشعب الألماني. وشاف هتلر إن برغم قلة اليهود في ألمانيا في ذلك الوقت، إلا إنهم كانوا مسيطرين على الوضع في ألمانيا، كانوا متحكمين في الصحافة والإعلام والقضاء والاقتصاد. من هنا ابتدى هتلر يكره اليهود، لأنه شاف إنهم سبب رئيسي في انهيار ألمانيا، لدرجة إنه ابتدى يوصفهم بأعداء ألمانيا. غير هتلر اسم الحزب إلى حزب العمال الألماني الوطني الاشتراكي النازي، واللي مع الوقت كبر وبقى مؤثر في ألمانيا.
وده بسبب إن الشعب الألماني كان عايز أي طوق نجاة للنهوض بألمانيا. ابتدى الحزب يجذب قيادات من الجيش الألماني، وده اللي خلى أعضاء داخل الحزب يطلبوا بضرورة الانقلاب والسيطرة على الحكم في ألمانيا. وفعلا حاولوا الانقلاب على الحكم، لكن المحاولة فشلت، واتقبض على هتلر واتحكم عليه بالسجن 5 سنوات، لكن تم الإفراج عنه بعد فترة قليلة. ساعتها قرر هتلر إن الوصول للحكم لازم يكون من خلال الطرق القانونية والانتخابات، وخلال 2 سنين انتشر الحزب النازي بشكل غير عادي. وفي 1930 قرر هتلر وحزبه النازي السيطرة على البرلمان الألماني بعدد أصوات 6 مليون ونصف صوت. وفي 1933 وتحديدا في الانتخابات الرئاسية حقق هتلر نجاح كبير، تفوق على جميع الأحزاب الأخرى بحوالي 14 مليون صوت، وتولى هتلر منصب المستشار الألماني، وده أعلى سلطة في ألمانيا. وبعد كده حصل أحداث كتير في ألمانيا، أولها حريق البرلمان الألماني، وده خلى هتلر يبتدي يفرض قيود أمنية للسيطرة على البلاد. وبعدها أصدر البرلمان قوانين وصفت بالديكتاتورية، وده عشان هتلر يقدر ينهض بألمانيا. ومع الوقت ابتدت ألمانيا يحكمها ديكتاتور اسمه هتلر. كل ده وهتلر مش ناسي إن سبب انهيار ألمانيا في يوم من الأيام كان على إيد اليهود، اللي كانوا مستغلين انهيار الاقتصاد الألماني، فقرر يطرد اليهود والكاثوليك والمعاقين من ألمانيا. وفي نفس الوقت ابتدى الاقتصاد في النمو، وابتدى يحصل انخفاض في البطالة، وده زود شعبية هتلر في ألمانيا. وبعد ما ألمانيا ابتدت ترجع لقوتها، فكر هتلر إنه يضم بولندا إلى ألمانيا في 1939، وده كانت الشرارة الأولى للحرب العالمية الثانية. ومن كره هتلر لليهود قرر في 1941 إنه بدل ما يطردهم قرر إنه يحطهم في أفران غاز. ومع نهاية الحرب العالمية الثانية انهارت ألمانيا، وفي 30 إبريل سنة 1945 يقال إن هتلر طلع سلاحه وضرب نفسه وانتحر، ودي كانت نهاية ديكتاتور ألمانيا. لكن في النهاية يبقى السؤال، ليه بس الضوء مسلط على هتلر إنه هو الوحيد اللي مجرم حرب وديكتاتور على مر العصور، في حين في مجرمين كتير زي الفرنسيين اللي قتلوا 1,000,000 شهيد في الجزائر، والبريطانيين اللي موتوا 35 مليون هندي، واللي بيحصل في فلسطين على مر العصور من قتل ونهب. هتلر بس اللي متصور للعالم إنه الديكتاتور الوحيد على مر العصور، وده اللي بيصدره اليهود للعالم، عشان دايما يتقال على اليهود إنهم اتظلموا كتير، ومن حقهم اللي بيعملوه دلوقتي في اخواتنا في فلسطين. مش بس هتلر المجرم، في مجرمين كتير على مر العصور. وفي النهاية قول لنا مين من وجهة نظرك ديكتاتور غير هتلر؟